السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. اليوم جينا نصوروا لكم اخر مستجدات ملعب طنجة الكبير، اخر اشغال اللي غتشوفوا معنا اليوم هنايا هذا الملعب هذا الكبير. خليكم معنا باش نقربوا لكم الاشغال فين وصلت. هنايا كما كتشوفوا معنا الاجواء رائعة هنايا في هذا الملعب هذا. الطبيعة هذه دوروا لكم شوية تشوفوا المدينة كيف عاملة. هانتوما خوتي اجواء رائعة اليوم كما كتشوفوا معنا. ودابا ان شاء الله نطلعوا نمشيو نشوفوا اشغال فين وصلت هنايا في هذا الملعب هذا. نقرب لكم بعض الملاعب من هنا لحدا الملعب هذا، الملعب التنس كتشوفوا حدانا، واللي كتشوفوا معنا ديك القاعة المتعددة الحاجات بزاف ديال الألعاب فيها. نتوما خوتي كما كتشوفوا معنا حنايا قرب الملعب، شوفوهم دابا راهما خدام، كاين خدام، كاين الأشغال داخل حاليا. دابا السقف متوقف اللي كيزولوه من الملعب، ولين يساليوها في هذا الأسبوع يكون مسالي. هذا الملعب ديال التنس اللي كتشوفو حدايا. وكما كتشوفو معنا خوتي هنايا كاين الشاحنات، الأشغال كاينة تما داخل ديال الملعب. كما كتشوفو العمال كاينين تما قايمين بالواجب خدامين. دابا كيكملو الروتوشات وكيبنيو بعض الأعمدة فوق الملعب اللي غيجي فوق منو ديك السطح ديال الملعب. هذا اللي كتشوفو معنا الملعب ديال التدريبات تم الإصلاح ديالو، غنشوفوه في الآخر ديال الفيديو، نوريكم شي لقطة منه. خليكم معنا خوتي نعملو دويرة على الملعب ديالنا باش نشوف فين وصلت الأشغال. نتوما هادي واحد هنايا واحد الرافعة مازال عاد كيحطوها في هاد الشاحنة هادي. كاين رافعات اللي هنا عاود كيزولو السقف شويش بشويش، زولوه تقريبا كامل. دابا كما كتشوفو زولوه الحديد ديالو راه محطوط في هاد الجهة هادي، الجهة ديال اللي هي ماشي د هنايا. هنايا كاين الأشغال كما كتشوفو معنا. داكشي اللي زولو كاملين حطوه تما، راه غنوريكم كلشي بالتفصيل. هادشي كيبان لكم كيقولوا بعض الناس راه الأشغال ماشي ثقيلة، ولكن لا، راه ماشية بوتيرة سريعة، لأن داكشي ماشي ساهل باش يزول دغيا. ها نتوما كما كتشوفوا معنا هادشي اللي زولو من الملعب اللي كان مغطي به البلاصة هادي، كيعدلو فيها شي حاجة تما ديال الملعب. هادو هما الطوبوس اللي كانوا فوقي السطح ديال الملعب اخوتي. هانتوما كما كتشوفوا معنا تبارك الله الأعمال ماشية. هانتوما كما كتشوفوا معنا اخوتي هنايا هادو هما الأعمدة اللي زولو من فوقي. كاينين بعض الأعمدة ديال الإنارة اللي زولوهم مازال محطوطين لهن حدا الملعب. تنعملو دويرة وغادي نوريوكم الأشغال اللي كاينة تما عاود. هانتوما كما كتشوفوا معنا السقف ديال الملعب راه مزولينها، باقيين غير ديك الطوبوس الزرق راهما مزولين بعض منهم الاتجاه الآخر. هانتوما كما كتشوفوا معنا، خليكم معنا خوتي نصوروا لكم شي حاجة هنايا. شوفوا هاد الكراسي هادم راه صافي انتهوا، عايسيبوهم عملوا كراسي اخرين من الطراز الرافع حسب طلب الويفا. بغالط ان كما كتشوفوا ديك الرافعة هذيك هي اللي كيزولوا بها السقف الملعب، غطاء الملعب. هذه هي القاعة المتعددة الاختيارات اخوتي كتشوفوا حدانا. ها هي بغرضكم. يعني مدينة رياضية جميلة جدا. ها أنتم كما كتشوفوا معنا خوتي الملعب كيبان رائع. غنخلي لكم الصورة ديال الملعب هنايا بعد قليل تشوفوها كيفاش غيكون في الآخر. غادي يجي مدور بحال الغطا ديال بحال السقف ديال ملعب اتلتيكو مدريد والكامب نو حاليا اللي كيتبنى ديال برشلونة. اتلتيكو مدريد بحال السقف ديالو عاجي داير هايدا، غيجيب ألواح الطاقة الشمسية، غيجيب الطراز الرفيع. واخا ديك رخيص هاد السقف اللي غيكون فيها غيكون يعني رخيص ماشي حاجة غالية. نتوما كما كتشوفو معنا اخوتي اجواء رائعة. هنايا واحد جوج مسابح كتشوفو حدا بعضهم، كما كنقربت ليكم ليهم. هذه القاعة المتعددة الاستخدامات الرافعات كاينين هنا اخوتي. نقرب لكم بعد هذيك. كاين الأعمال هنايا عاود الأشغال. مازال عايزيدو يعدلو المسائل هنايا يسكتو على المنظر. هذه الرافعة اللي هنا، كما قلنا الطوبوس الزرق بداو كيزولوهم من هذا الاتجاه هذا. هذه الرافعات هادو. أشغال ماشية حاليا، كيبنيو باش يعدلو سقف جديد. هنايا المدخل ديال الكار منين يدخلوا اللاعبين. هادو ما خوتي هما السقف اللي كان في الملعب، عندنا غطاء الملعب اللي كان. هانتوما كتشوفوا هذه الرافعة هذه هي هنايا. هادشي هذا راه ثقيل بزاف اخوتي. خص العمال اللي خدامين هنايا كيهزوه بالرافعات، كيدي الوقت هادشي كثيرا، كيدي بعض الاوقات، كيدي الوقت باش يزول. وتبارك الله عليهم ماشي خدامين زعما. هانتوما كما كتشوفوا معنا الطوبوس هادم كاملين زولوهم السقف ديال الملعب. مازال غنكملو دويرة ديالنا على الملعب باش نشوفو هادشي هذا فين وصل. شوفوا البلاصة ديال الإنارة من اتجاه آخر شنو عاملين تما. خليكم معنا باش نكملو الدويرة ديالنا. واحد الآلة واقفة هنايا. هانتوما كما كتشوفو معنا خوتي أمورات ماشية هنايا، حتى الجو رائع اخوتي هنا. هانتوما كما كتشوفو معنا خوتي هنايا أعمدة زرقاء محطوطة ديال اللي كانت في الراس ديال الملعب هنا. الطوبوس هادو اللي كتشوفوها هما محطوطين هنايا. ديك الآلة اللي كنا صورناها لكم قبل قليل. هنايا واحد الآلة عاود فيها الرافعة، فيها الرافعة شي حاجة. مازال غيغلفوا الملعب بعد انتهاء أشغال داخل الملعب مباشرة. غيتم السقف ديالو وموراها غيكملوا على التغليف. وهنايا الملعب من الداخل كيبان ضعيف شويش. أنا ممنوع نقربو اخوتي، انتم عارفين شي ممنوع. ماشي الأعمال كاينين هنايا، الأشغال كاينة، العمال كاينين خدامين في هاد الجهة هادي، كيمونطيو ديك الحديد باش كيعدلو، باش كيبنيو. الأعمدة، كيوجدوا لنا السقف الجديد. وشركة مغربية اللي قايمة بهذا الشيء اللي سميتها سونارجيت. هانتوما كما كتشوفوا معنا هنايا عاود واحد الآلة داخلة هنا. هانتوما خوتي كما كتشوفوا معنا، نكملوا الدويرة ديالنا دابا. هانتوما خوتي كما كتشوفوا معنا هنايا بيبان هادوك ديال الملعب. على ما أظن غيزيدو يصلحو فيهم بعض الحاجات. هنايا كاين واحد الآلة وها الأعمدة ديال الإنارة فين كاينين اللي زولوهم من فوقي، وتما في ديك الجهة هاديك راه كاين الأشغال كما كتشوفوا معنا. كاين واحد رافعة فوقي ما كتبانش، أنا نقربها لكم هذا قليل، نقربوها نشوفوها إن شاء الله. هانتوما هادو هما الأعمدة ديال الإنارة اللي كانوا فوق اللي كيعطيو الضوء للملعب. هانتوما كتشوفو كانوا هنايا بلاصة ديال هادي الآلة، فهما كيبنيو تما كيعدلو بعض الحاجات، كيعدلو ساسات ديال غطاء الملعب الجديد. هانتوما كما كتشوفو هاد الأعمدة تاخدو بعض الوقت باش تزولوهم تما. هنايا كما كتشوفو معنا الملعب ديال التدريبات. خليكم معنا خوتي نكملو الدويرة ديالنا من هنا. شوفوا الأجواء كيف عندنا، مازال الأشغال هنايا. خليكم معنا تمشي نصورو لكم الأعمدة الجهة الأخرى. هنا كاين بعض الأشغال هنايا، عاود آلات كاينين هنا. مازال الأشغال داخل قليلة، ولكن كيفين تما المدرجات تم اكتمالها شيئا ما، بقي القليل. هادي الروتوشات صغار باقيين غيكملوا المدرجات. ان شاء الله نتابع معكم هاد الفيديوس هادو، وسمحوا لنا على العطلة ديالنا، كان عندنا بعض الاشغال ما كناش كنصوروا لكم. دابا نتابعوا التصوير هنا. هادي واحد البلاكة يتم التغيير ديالها من هنا يا سونارجيس. دابا نقتربوا من المكان. هنايا كاين بعض القرابة هنايا كيحملوها من داخل الملعب، كيحطوها هنا واحد رافعة فوق. ها كما كتشوفوا معنا الحديد تما اللي غيعدلوا به ديال تمو بناء سقف الملعب. ما تنساوش اخوتي الا عجبكم الفيديو دعمونا بلايك والاشتراك في القناة باش نبقاو نجيب لكم كل جديد ان شاء الله. هادو من الأعمدة ديال الإنارة ديال الجهة الأخرى كما كتشوفوا معنا محطوطين هنايا. وهنا كاين شي د الحديد. هاد الطوموبيل هادي اللي مشات ديال العمال سوناجيس، جابت شي حاجة للملعب. كما كتشوفو معنا راه داخلة الملعب. هنايا كيتم تزفيت الطرق، كيزفتوها. أشغال كاين هنايا عاود، مازال كاينة حدا الملعب هذا على ما أظن ما تبقى من لاعب اتحاد طنجة غيكملو هناك، لكن الملعب كيتعدل. هنايا ملعب التدريبات كما كتشوفو معنا كيلعبو فيه. الملعب هذا انتم كما كتشوفو معنا مازال عاد كيعدلو له الربع هنايا كازو، باقي الإصلاحات جارية فيه. كما وعدتكم غنصور لكم بعض اللقطات منه. خليكم معنا ندورو دويرة من هنا باش نزيدو نصورو لكم ما تبقى من هذا الملعب. هادي واحد الباب هنايا اللي كيدخلو منا. هادي نظرة على الملعب بن بطوطة الكبير، أجواء رائعة. إن شاء الله غنتمو التغطية ديال الملعب درجة بدرجة إن شاء الله، من نكونو غيبنيو له الغطا ديالو إن شاء الله، السقف ديالو. غنقولو لكم داكشي بالتدريج إن شاء الله. هذا الملعب ديال التدريبات آخر عاود أخوتي كما كتشوفو معنا ها هو. ها انتم كما كتشوفو معنا أخوتي. خليكم معنا نزيد نوريكم. هانتوما هذا الملعب اللي كيتم عاود الإصلاح ديالو، قلت لكم ديال اتحاد طنجة. وهنايا هاكم كما كتشوفو معنا كيزفت الطريق. استعدادنا لكان 2025 كأس إفريقيا. وهذا الملعب ديال التدريبات آخر كما كتشوفو معنا خوتي. وهذا الملعب اللي كيصلحوه بغرفنا. ودابا خوتي هنايا غنكونو قربنا بعد شيء من انتهاء هذا الفيديو اليوم. ما تنسوش اخوتي تدعمونا في القناة، تشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، عاونوا اخوكم باش نستمروا ان شاء الله بالمزيد. طبعا الا عجبكم التصوير عجبكم الفيديو، وغادي نقول لكم الى اللقاء. تحياتي حدا هذا الملعب هذا ديال التدريبات، وان شاء الله مازال الجديد كيستنى القدام. غادي نصوروا لكم اي حاجه من هذا الملعب. كنوعدكم الا شاركتوا في القناه باعجاب بالفيديو غتشوفوا الجديد ان شاء الله من هذا المنظر الجميل والرائع. كنقول لكم امسيه سعيده والى اللقاء.